الحمد للرحمن ذي الآلاء نثني عليه ببكرة وعشاء كم جاد حتى جاوزت آلاؤه ما كان فوق العد والإحصاء لهجت بحمد الله ملء صدورنا مهج بكل صبيحة ومساء قد هاجها وجد إلى محبوبها ذي الفضل والإكرام والنعماء ما فارق الحمد صدور وما خفا فوق الشفاه بكربة وبلاء هذا شعار الأحمدية إنها وهبت عطاء فوق كل عطاء هذا جمال المصطفى عنوانها وجلاله قد بث في الأرجاء كل المحامد للحبيب محمد صلى عليه الله في العلياء